تخيل انك تبقى ماشي في الشارع وتلاقي ناس كتيرة قوي ماشية وبتجري ورا اتوبيس شيك جدا، وكل واحد عمال يحط فلوسه في الاتوبيس ده وهو مش عارف هو رايح فين ولا مين السواق ولا الفلوس بتاعته دي بتتحط فين اصلا. للأسف ده حال ناس كتير قوي النهاردة. ناس كتير بتجري ورا صناديق الاستثمار لمجرد انها سمعت عن الارباح او شافت اعلان مبهر. أهلا بيك يا صديقي. كلنا بنسمع عن العوائد والأرباح، لكن محدش بيفتح لك الغطا ويوريك المطبخ شغال ازاي. النهاردة أنا مش جاي أقولك اشتري الصندوق الفلاني، النهاردة أنا جاي أديلك مفتاح الفهم. هنفك مع بعض شفرة الصندوق الأسود وهتعرف فلوسك بتروح فين ومين بيتحكم فيها وازاي القانون بيحميك، علشان لما تفكر تستثمر في صندوق تكون شريك فاهم مش مجرد ممول وخلاص. كوباية مشروبك الحلوة وركز معايا قوي عشان اللي جاي ده فلوس. علشان تفهم الصناديق كويس قوي انسى المصطلحات المعقدة وتخيل اننا عايزين نشتري عمارة كبيرة علشان نأجرها ونكسب منها. أنا معايا مثلا 5000 جنيه وإنت معاك 10000 جنيه وغيرنا معاه 2000 جنيه، بس للأسف ولا واحد فينا هيقدر يشتري العمارة لوحده، صح؟ طيب لو إننا كلنا جمعنا فلوسنا في حصالة كبيرة قوي علشان نشتري العمارة دي، هنا أقدر أقولك نقدر نشتري العمارة. أهو صندوق الاستثمار ده هو الحصالة الكبيرة قوي دي، وهو عبارة عن وعاء مالي بنجمع فيه رؤوس أموال كتيرة قوي، أنا وإنت وفلان وعلان، علشان نقدر نستثمر في حاجات كبيرة ومتنوعة زي الأسهم والسندات والعقارات وحتى الذهب. بس السؤال هنا مين اللي هيختار العمارة ومين اللي هيخلص الورق بتاعها ومين اللي هيأجرها؟ احنا ما عندناش وقت ولا مجهود ولا خبرة، وهنا بيجي دور المايسترو او مدير الصندوق. وهنا يا بطل لازم تقف وتصحصح معايا قوي، لان دي اخطر نقطة الناس بتطنشها. الصندوق ده مش شخص واحد، ده منظومة كاملة وكل واحد ليه دور علشان يضمن حقك انت كمستثمر. اول واحد في المنظومة دي هو مدير الاستثمار او المدير الفني. ده الشخص او الشركة المحترفة اللي بتقرر نشتري ايه ونبيع ايه ونشتري امتى ونبيع امتى. ده العقل المدبر، شغلته يتابع السوق وياخد القرارات بدالك. تاني واحد معانا في المنظومة دي هو أمين الحفظ أو الخزنة، ودي معلومة ب1,000,000 جنيه. مدير الاستثمار ما بيلمس فلوسك، أيوة زي ما سمعت كده، الأصول والفلوس بتتشال عند أمين الحفظ، وغالبا ده بيكون بنك كبير ومستقل وظيفته إنه يشيل الفلوس عنده ويحافظ عليها وفي نفس الوقت ينفذ أوامر مدير الصندوق بس لو كانت قانونية وملتزمة باللوائح والقوانين. يعني المدير عقل وأمين الحفظ خزنة، وده قمة الأمان ليك انت كمستثمر. تالت واحد معانا في المنظومة دي هو المراجع أو الحكم، وده بيكون عبارة عن مكتب محاسبة قانوني بيراجع التقارير والأرقام المعلنة والأرباح وغيرها علشان يتأكد إن الأرقام دي صحيحة ومطابقة للواقع فعلا، وإن مفيش أي تلاعب أو تزييف يضرك أنت كمستثمر. طيب هل أي حد كده ممكن يصحى من النوم ويقول أنا قررت أعمل صندوق استثمار ويبدأ يلم فلوس من الناس؟ الإجابة طبعا لا، دي فلوس ناس. القانون المصري وتحديدا قانون سوق المال رقم 95 حط شروط صارمة جدا علشان الصندوق يبدأ يشتغل ويشوف النور، ولازم يمر بمراحل معينة. أولا لازم يكون شركة مساهمة، أيوة صندوق الاستثمار بياخد شكل قانوني شركة مساهمة، والمؤسس لازم يكون بنك أو شركة تأمين، يعني كيانات ليها
وزنها. ثانيا لازم ياخد ترخيص من الهيئة العامة للرقابة المالية، ودي الجهة اللي بتراقبهم وبتحميك انت. ثالثا لازم يكون في دستور للصندوق، ما هي العملية مش ماشية كده وخلاص. صندوق الاستثمار بيبقى ليه دستور خاص بيه او زي لائحة كده بتسمى بنشرة الاكتتاب. دي الوثيقة اللي بتحدد الشروط والعلاقات بالظبط ما بينك انت كمستثمر وما بين الصندوق والإدارة والأطراف الفاعلة. سياسته إيه؟ وهيستثمر في إيه؟ ومصاريف إدارته كام؟ كل الحاجات دي هتلاقيها في نشرة الاكتتاب اللي هي دستور الصندوق. وخد بالك إن التحديثات الجديدة من 2025 القانون سهل الموضوع جدا، وبقى فيه قرارات بتسمح بإنشاء منصات رقمية بتخليك تشتري وتبيع وتستثمر عليها براحتك وانت في بيتك. وكمان ظهرت صناديق جديدة بتدعم التنمية المستدامة، يعني التطور شغال لصالحك. طيب انا لما بدفع فلوس بمسك ايه في ايدي؟ انت بتشتري حاجة اسمها وثيقة. تخيل معايا كده بعقلك ان في تورتة كبيرة قوي قيمتها مثلا 1,000,000 جنيه، وقسمنا التورتة دي مثلا ل100,000 قطعة متساوية. اي القطعة الواحدة دي هي الوثيقة. لو الصندوق كسب، يعني قيمة الاسهم اللي جواه والاصول المالية زادت، فقيمة القطعة بتاعتك اللي انت اشتريتها زادت. ولو الصندوق وزع الأرباح دي كاش، فنصيبك بينزل لك على حسابك. فأنت كمستثمر في الصندوق مكسبك بيجي من حاجتين: يا إما سعر الوثيقة بتاعتك بيعلى وبيزيد مع الوقت، يا إما بتاخد توزيعات نقدية اللي هي توزيعات الأرباح، أو الاتنين مع بعض. دلوقتي انت فهمت اللعبة، بس هتلاقي قدامك انواع صناديق كتيرة قوي: اسهم، نقدية، دخل ثابت، عقارات، وذهب. تختار ايه؟ بص يا صديقي، الصناديق دي معمولة علشان تناسب شخصيتك انت، يعني انت في الاول وفي الاخر اللي بتقرر، وانت اللي بتشوف اللي يناسبك ايه. عايز فلوسك تزيد قوي وتنميها ومش بتخاف من المخاطرة ولا تقلبات السوق، يبقى عليك وعلى صناديق الاسهم. دي بقى بتاعة البورصة، مكسبها عالي وفي نفس الوقت خسارتها برضو عالية، بس محتاجة نفس طويل. عايز تحوش وتنام مرتاح، يبقى صناديق الدخل الثابت أو صناديق النقدية. دي بديل آمن والعائد بتاعها مستقر وقريبة من البنوك قوي. بتحب العقار بس ما معاكش ملايين؟ في صناديق عقارية ال REITs بتخليك شريك في مولات ومباني بفلوس بسيطة. حتى الذهب عملوا لك صناديق استثمار للذهب علشان تستثمر في الذهب من غير ما تشتريه وتحطه عندك في البيت وتخاف عليه. وقبل ما تختار قرارك، وبصفتي صديقك، عايزك قبل ما تبص على الصندوق او تختار اي صندوق تبص على 3 حاجات. اول حاجة: مين المدير وتاريخه ايه؟ هل كسب قبل كده في وقت الازمات؟ تاني حاجة: المصاريف. اقرا نشرة الاكتتاب كويس قوي وشوف الصندوق ده بيخصم قد ايه مصاريف ادارة ورسوم مختلفة، واعرف بيخصموا قد ايه فلوس ادارة ومجموع المصاريف والرسوم كلها قد ايه، لان دي بتاكل من ارباحك. تالت حاجة: نوع الاصول نفسها. اتأكد ان الصندوق بيشتري حاجات انت مقتنع بيها ومناسبة لخطتك، سواء صناديق مطابقة للشريعة او اسهم او عقار او ذهب او اي حاجة. خلاصة الكلام في دقيقة: الصندوق ده عبارة عن محفظة كبيرة جماعية بيتم ادارتها بواسطة خبير، وبتكون محمية عن طريق امين الحفظ تحت اشراف ورقابة الدولة. انت بتشتري وثائق بتعبر عن حصتك، ومكسبك بيكون من زيادة سعر الوثيقة أو من توزيعات الأرباح. هتلاقي أنواع كتير، اختار اللي يناسب هدفك والمخاطرة اللي تقدر تتحملها. واحنا عملنا لك فيديو كامل بيشرح لك بالتفصيل خطوة بخطوة ازاي تعرف تختار الصندوق المناسب ليك،
هتلاقيه ظهر معاك في علامة الاي دلوقتي يا بطل انت ما بقتش مجرد واحد ماشي ورا الزيطة وخلاص، انت بقيت فاهم المطبخ شغال ازاي. الصناديق أداة كويسة جدا وفيها فرص كويسة جدا بس لو استخدمتها صح، وممكن تكون أول خطوة ليك في طريق الثراء المالي الحقيقي. في الحلقات الجاية إن شاء الله هنمسك نوع ونشرحه بالتفصيل ونشوف ازاي نشتري عمليا، وهنتعرف مع بعض ازاي نقرأ نشرة الاكتتاب بالتفصيل ونطلع منها الحاجات اللي تهمنا. لو شايف ان الحلقة دي فادتك وغيرت من طريقة تفكيرك شاركها مع غيرك وخلينا ننشر الوعي المالي الصح. اشوفكم على خير وفي امان الله.